بسم الله الرحمن الرحيم وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي إن ربي غفور رحيم. وقال الملك ائتوني به أستخرج لنفسي فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا مكين أمين قال اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها حيث يشاء نصيبا من رحمتنا من نشاء ولا نضيع أجر المسلم ولا أجر الآخرة خير للذين آمنوا وكانوا يتقون. وجاء إخوة يوسف وقد خلوا عليه فعرفهم وهم له منكرون ولما جاءهم بجهاد قال ائتوني بأخ لكم من أبيكم ألا ترون أني أوفي الكيل وأنا خير المنزلين فإن لم تأتوني به فلا كيل لكم عندي ولا تقربوني. قالوا سروا بدوان وابا وإنا لفاعل وقال لفتيانه جعلوا بدعاتهم في رحالهم لعلهم يعرفون أيضا انقلبوا إلى أهلهم لعلهم يرجعون. فلما رجعوا إلى أبي قالوا يا أبانا منع منا القول في الكيل فأرسل معنا أخانا نقتل وإنا له لحافظون. قال هل آمنكم عليه إلا كما أمنتكم على أخيه من قبل فالله خير حافظا وأرحم الراحمين. ولما فتحوا متاعهم وجدوا بضاعتهم ردت إليهم قالوا يا أبانا ما نبغي هذه بضاعتنا ردت إلينا ونمير أهلنا ونفد أخانا ونزداد قيل بين ذلك خير يسير. قال لن أرسله معكم حتى تؤتوني موثقا من الله لتأتونني به إلا أن يحاط بكم فلما آتوا موثقا قال الله ولا ما نقول وكيل. وقال يا بني لا تدخلوا من بعد وحائد وادخلوا من أباط متفرقا ما أغني عنكم من الله من شيء إن الحكم إلا لله عليه توكلت وعليه وليتوكل المتوكل. فلما دخلوا من حيث أمرهم أبوهم كان يغني عنهم من الله من شيء إلا حاجة في نفس يعقوب فقضاها وإنه لذو علم لما علمناه ولكن أكثر الناس لا يعلمون. لما دخلوا على يوسف آوى إليه أخاه قال إني أنا أخوك فلا تظلم ما كانوا يعملون. فلما جاهدهم بجهاد جعلت سقاية البيران يقين ثم أذن مؤذن أيتها العير إنكم لسارقون. قالوا واقبلوا عليهم ماذا تفقدون قالوا نفقد سواء الملك ولمن جاء به علم ابن بعين وانا بذين. قالوا تالله لقد علمتم ما جئنا لنفسد بالارض ما كنا سارقين ما جزاؤه ان كنا عاذبين. قالوا جزاؤه من وجد في بلاد فوجدها ذان ظالم فلما في اوعيه قال في آية اخي ثم استخرجها من في اخي كذلك كدنا ليوسف ما كان يداخل في دين الملك الا ان شاء الله نرفع درجات من نشاء ونفوق كل ذي علم عليم. قالوا ان يسرق وقد سرق كله من قبل فاترى يوسف في نفسه ولم يبدها لهم قال انتم شر مكان وعد الله اعلم ما تسفون. قالوا يا ايها العزيز ان له ابا شيخا كبيرا فخذ احدنا مكانه انا نراك من المحسنين. قال ما ضل إن أخذ إلا ما وجدنا متاعنا إنه وإنا إذا ظالمون. فلما سيدوا منه خلدوا نجيا قال كبير ما لم تعلم أن أباكم وأخذ عليكم موثقا من الله ومن قبل فما فرط في يوسف ولن أبرح الأرض حتى جاءني أبي أو يعقوب الله لي وهو خير الحاكم وارجعوا إلى أبيكم وقالوا فقولوا يا أبانا إني بناك سرك وما شئنا إلا بما علمنا وما كنا لغيب حافظين واسأل القرية التي كنت فيها والليلة التي أقبلنا فيها وإنا لصادقون. قال بل ثمن لكم أنفسكم أمرا وتنظرون جميعا أتى الله أن يأتيني به جميعا إنه هو العليم الحكيم. وتولى عنهم وقال يا أسفا على يوسف وابيضت عنه عيناه من الخزي وكثير قالوا تالله تفتأ تذكر يوسف حتى تكون أرضا وأنها تكون من الهالكين. قال إنما أشكو بثي وحزني إلى الله وأعلم من الله ما لا تعلم. يا بني اذهبوا فتأسوا من يوسف أخيه ولا يأسوا من روح الله إنه لا يجيء من روح الله إلا القوم الكافرون. ما دخلوا عليه قالوا يا أيها الذين مسنا ونذر وجئنا بما بدعاء مزجات وأوفي لنا الكيل وصدق علينا إن الله لا يذل المصدقين. قال هل علمتم ما فعلتم يوسف واخيه اذا انتم جاهلون. قالوا انك لانت يوسف وقال انا يوسف هذا اخي قد من الله علينا انه من يتقي ويصبر فان الله لا يضيع اجر المحسنين. قالوا تالله لقد اثرك الله علينا وان كنا لحاضر. قال تدريب عليكم اليوم ويغفر الله لكم وهو ارحم الراحمين. اذا ابو بقميصه هذا فالقوا عليه على وجه ابي ياتي بصيرا واتوني باهلكم اجمعين. ولما فصلت العير قال ابوهم اني لا اجد ريح يوسف لولا ان تفندون. قالوا تالله إنك لفي ضلالك القديم. فلما جاء البشير ألقاه قال وجه فارتد بصيرا قال ألم أقل لكم إني أعلم من الله ما لا تعلمون. قالوا يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا إنا كنا خاطئين. قال أستغفر لكم ربي إني إنه هو الغفور الرحيم. فلما دخلوا على أبي وقال ادخلوا مصر إن
شاء الله آمين. ورفع به رأسه وخروا له مسجدا وقال يا عبدي هذا ذاك يا من قبل قد جعلها ربي حقا وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدر ومن بعد إن نزغ الشيطان من بيني وإني أخبرت إن ربي لطيف لما يشاء إنه هو العليم الحكيم. ربي قد آتيتني من الملك وعلمتني من دابر الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني من سلمان وألحقني بالصالحين ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ أجمعوا أمرهم وهم يمكرون وما أكثر الناس ولو حرصت من المؤمنين وما نصرهم عليه من أجر إن هو إلا ذكر للعالمين وكأي من أي آية من السماوات والأرض يمرون عليها وما عنها معرضون وما يؤمن أكثرهم إلا وهم مشركون أفامنوا أن تأتيهم غاشية من عذاب الله أو تأتيهم الساعة بغتة وهم لا يشعرون. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني سبحان الله ما نرمي ما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي من أهل القرى أم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم وللدار الآخرة خير للذين اتقوا فلا تاكلوا حتى إذا استيأس الرسل وظنوا أنهم قد كذبوا جاءهم نصرنا فنجي من نشاء ولا يرد بعضنا القوم المجرمين لقد كان يكذب عبرة لأولي الألباب ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. بسم الله الرحمن الرحيم الف لام ميم تلك آيات لام ميم را تلك آيات الكتاب والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يعلمون. الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى يدبر الأمر يفصل الآيات لعلهم بلقاء ربهم توقنون. وهو الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي وأنهارا ومن كل الثمرات جعل فيها زوجين اثنين يغشي الليل النهار وإن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وفي الأرض بقدم متجابرات جنات من أعناب وتر مناخير سنوان وغير سنوان يسقى بماء مواجد ونفسر العباد على بعض الأكل من في ذلك لآيات لقوم يعقلون. وإن تعجب فاعجب قولهم إذا كنا ترابا إنا لفي خلق جديد أولئك الذين كفروا بربهم أولئك الأغلال في أعناقهم أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. ويستعجلونك بالسيئات قبل الأذان وقد خلت من قبلهم المثلات وإن ربك لذو مغفرة الناس لازم وإن ربك لشديد العقاب. ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليهم آية من ربك إنما أنت منذر ولكل قوم هاد الله يعلم ما تؤمر كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد كل شيء إنه بمقدار عالم الغيب الشهادة الكبير المتعال سواء منكم من أسر القول ومن جاهر به ومن هو مستغفر بالليل وسارب بالنهار لهم معقبات من بين يديه من خلفه يأخذونه من أمر الله إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغير ما بأنفسهم أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له ولا هم مما لم من دونه وال والذي يريكم البرق خوفا وطمعا وننشئ السحاب الثقال ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويكتب الصواعق ويصيب به من يشاء وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال. له دعوة الحق والذين يدعون من دون الله يستجيب لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلا الماء ليبلغ فما هم ببالغ ما دعاء الكافر إلا في ضلال مضل ولله يسجد من في السماوات والأرض وكرم ظلال من غدو والآصال قل من رب السماوات والأرض قل الله اتخذ من دونه أولياء لا يملكون لهم ما فهم ولا دنهم ولا يستوي الأعمى والبصير هل يستوي الظلمات والنور أم يجعلوا لله شركاء خلقوا خلقه وتشاء شابه الخلق عليه ولله خالق كل شيء وهو القائد القهار أنزل من السماء ماء فصارت أودية بقدرها فاحتمل السيء تبدر بهم ما يوقدون عليه في النار ابتغاء حلية أو متاع زبد مثل كذلك يضرب الله الحق والباطل ومن الزبد وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض كذلك يضرب الله الأمثال للذين استجابوا لربهم الحسنى والذين لم يستجيبوا له لو أن ما في الأرض جميعا ومثله ما ولفتوا به أولئك لهم هم سوء العذاب ومأواهم جهنم بئس المهاد. أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق ومن هو أعمى إنما يذكر الألباب الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق والذين يتلون ما أمر الله به ويصلون ويخشون ربهم ويخافون سوء العذاب الذين كفروا بالابتغاء وجرب بما قاموا الصلاة من هو بما يزنهم سرا وعلانية ويدرون بالحسنة السيئات أولئك لهم عقبى الدار جنات يدخلون ومن سلام من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويخالفون ما أمر الله به ويسرفون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار. الله يبصرك لمن يشاء ويقدر وفرحوا بالحياة الدنيا والحياة الدنيا بالآخرة إن فيه إلا متاع. ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليهم آيات من ربهم قل إن الله يضل من يشاء ويهدي من أناب الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
الذين آمنوا ويعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها أمم لتتلو عليهم الذي أوحينا عليك وهم يكفرون بالرحمن وهو ربي لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه متاب ولو أن قرآن سيرت بالجبال وكتب بالأرض لأكل ما به الموتى بل الله الأمر جميعا فلم يسيروا في الأرض فآمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا ولا يزال الذين كفروا يصيبهم بما تنوا قارئة أو تحل قريب من دار حتى يأتي وعد الله إن الله لا يخلف الميعاد أبلغ لسوء برسل من قبل وهم ليس للذين كفروا ما أخذتم وكيف كان عقاب أفمن هو قائم ولا نفس ما كسب وجه لله شركاء قل سموهم أو تنبئونه بما لا يعلم في الأرض من بظاهر من القول بل زين الذين كفروا ما كرم صدوا عن سبيل من يضل الله مال من لهم عذاب في الحياة الدنيا والعذاب الآخرة يشق مال من الله من واق مثل الجنة التي وعد المتقون تجري من تحتها النار وكلها دائم وذلها ذلك هو الذين اتقوا ونقبل الكافر من النار الذين آتيناهم الكتاب يفرحون بما أنزل إليكم من الأحزاب من ينكر بعضه إنما أمرت أن أعبد الله ولا أشرك به إليه أدعو إليه مآب وكذلك أنزلنا حكما وعربيا نبي ولا يتبادى بعضهم بعضا جاء ما جاء من عليك من الله من ولي ولا واق ولقد أرسلنا رسلنا من قبل وجعلنا لهم أزواجا وذرية وما كان رسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله لكل أجل كتاب يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب وإما نرينك بعض الذين نعدهم أو نخفينك وإما عليك فإنما عليك البلاغ وعلينا الحساب أولم يروا أن نأتي الأرض ننقصها من أطرافها والله يحكم لها مؤكد لحكمه وهو سريع الحساب وقد مكر الذين من قبل من الله المكر جميعا ويعلم ما تكسب كل نفس وسيعلم الكفار لمن عقبى الدار ويقول الذين كفروا سيهزمون فلا قل كفى بالله شيئا بيني وبينكم ومن عنده علم الكتاب بسم الله الرحمن الرحيم الف لام را كتاب انزلناه اليك لتخرج الناس من الظلمات الى النور باذن ربهم الى صراط العزيز الحميد الله الذي له ما في السماوات وما في الارض ويل لكل كافر من عذاب الذين يستحبون الحياه الدنيا على الاخره يسودون في سبيل الله يغون عوجا أولئك في ضلال مما أرسلنا برسول الله بلسان قوم ليبين لهم ويضل الله من يشاء ويهدي من يشاء والعزيز الحكيم ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أن أخرج قوم من الظلمات إلى النور وذكرهم بآيات الله إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور وإذ قال موسى لقومه اذكروا نعمة الله عليكم إذ أنجاكم من آل فرعون يسومونكم ولذلك يذبحون أبناءكم ويذبحون وفي ذلك بلاء من ربكم عظيم وإذ أذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد وقال موسى إن تكفروا أنتم من في الأرض جميعا إن الله لغني حميد ألم يأتكم نبأ الذين من قبلكم قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم لا يعلمهم إلا الله جاءتهم رسلهم بالبينات فردوا أيديهم وفي أفواههم قالوا إنا كفرنا بما أرسلتم به وإنا لفي شك مما تدعونا إليه مريب قال ادركم في الله شك فاطر السماوات والأرض يدعوكم ليغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى وقالوا إن أنتم إلا بشر مثلنا تريدون أن يصدونا ما كان يعبد آباؤنا فأتونا بسلطان مبين قالت لهم رسلهم إننا نحن إلا بشر مثلكم ولكن الله يمن على من يشاء بعد ما كان لنا أن نأتيكم بسلطان إلا بإذن الله والله فليتوكل المؤمنون وقال لنا الله نتوكل على الله وقد هدانا سبلنا ولا نصبرن على ما آتيتمونا وعلى الله فليتوكل المتوكلون وقال الذين كفروا رسلهم لنخرجنهم من أرضنا أو لنعودن في ملتنا وحي إليهم ربهم لنهلكن الظالمين ولنسكننكم الأرض من بعد من ذلك من خاف مقامي وخاف وعيد واستفتوا وخاب كل جبار من وراء جهنم ويسقى من ماء صديد يتجرعه ولا يكاد يغيث وياتيه الموت من كل مكان وما هو بميت ومن وراء عذاب غليظ مثل الذين كفروا بربهم أعمالهم كماء اشتدت به الريح بيوم عاصف لا يقدرون مما قدروا على شيء كذلك والضلال البعيد ألم تر أن الله خلق السماوات والأرض بالحق إن يشاء يذهبكم ويأتي بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز وما رعدوا لله جميعا وقالوا الضعفاء للذين كفروا إن كنا تبعا بعد أنتم مغنون عنا من عذاب الله من جن قالوا لو هدانا الله لهديناكم سواء علينا أجزينا ما أم صبرنا ما لنا من محيص وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم بعد الحق بعد أن وعدكم ما اختلفتم وما كان كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولومي أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتموني من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم وأدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها بإذن ربهم وتحية فيها سلام ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة وكشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل عين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يذكرون أمثل كلمة خبيثة كما شجرة
خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء ولم تر الذين بدلوا نعمة الله الكفر وأحلوا قوم دار البوار جهنم يصلون بيت القرار وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله قل تمتعوا فإن مسيركم إلى النار كل عبادي الذين آمنوا يقيمون الصلاة ويقيمون مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بين فيه ولا خلال والله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك يجري بالبحر بأمره وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما سألتم وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا هذا البلد آمنا وبني أن نعبد الأصنام ربي إنهن أضللن كثيرا من الناس ومن تبعني فإنه مني ومن آثاني فإنك غفور رحيم ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة واجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن ما يخفى على الله من جن في الأرض ولا في السماء الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق وإن ربي لسميع الدعاء إن ربي اجعلني مقيم الصلاة ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ولا تحسبن الذين غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم يوم تشخص إليه فيه الأبصار مودين منكرون لا يرتد إليهم طرفهم أفئدتهم هواء وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب ويقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل ولم تكونوا أرسلنا بالقبل ما لكم من دعوة ما كنتم من مساجر الذين ظلموا أنتم وتبين لهم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم وضربنا من الله مكر إن كان مكر من الروز من الجبال فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله إن الله عزيز ذو انتقام يوم تغير الأرض والسماوات والأرض لله الواحد القهار المجرمين من يومئذ مقررين من الرسول سرابيل من قطران وتغشى وجوههم النار جزي الله كل نفس ما كسبت إن الله سريع الحساب وهذا بلاغ للناس ينذروا به وليعلم أنما هو إله واحد وليذكروا الألباب بسم الله الرحمن الرحيم الف لام را تلك آيات الكتاب والقرآن المبين ربما يبدل الذين قبلوا لو كانوا مسلمين ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل وسوف يعلمون أما أهلكنا من عند الله ولها كتاب معلوم وما يذكر منكم أمة أجلا وما يستغفرون قالوا يا أيها الذي نزل عليه ذكر إنك لمجنون لولا ما تأتينا بالملائكة من الصادقين وما نزل الملائكة إلا بالحق وما كانوا منذرين إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون لقد أرسلنا من قبلكم في الأول وما يأتي من رسول الله كانوا به يستهزئون كذلك نتلو في قلوبهم من يؤمنون به وقد خلق سنة الأولين وخلق فتحنا عليهم باب من السماء وظلوا فيه يعرجون ولا قالوا إنما سكرت أبصارنا بل نحن مسحورون ولقد جعلنا في السماء بروجا وزينا للناس وحفظناها من كل شيطان رجيم إلا من استرق السماء واتبعه شهاب مبين ولقد أدمرناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل شيء موجود وجعلنا له فيها ماء وإنما لستم له برازقين ومن دون الله عندنا خزائن وما ننزل إلا بقدر معلوم أرسلنا الرياح لواقع وأنزلنا من السماء ماء فأسقيناكم وما أنتم له بخازن وإنا نحن نحيي ونميت ونحن الوارثون ولقد علمنا المستقدمين منكم ولقد علمنا المستأخرين وإن ربك ويحشرهم إنه حكيم عليم ولقد خلقنا الإنسان من صلصال من حمإ مسنون والجان خلقناه من قبل من نار السماء وسموم وإذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من صلصال من حمإ مسنون وإذا سويت ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدا فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس أبى أن يكون مع الساجدين قال يا إبليس ما لك ألا تكون مع الساجدين قال ألم أكن لأسجد لبشر خلقته من صلصال من حمإ مسنون قال فاخرج منها فإنك رجيم وإن عليك اللعنة تعالى إلى يوم الدين قال رب وانظرني إلى يوم يبعثون قال فإنك من المنذرين إلى يوم الوقت المعلوم قال ربي إن بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض لأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين قال هذا صراط عليهم مستقيم إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك من الغاوين وإن جهنم لموعدهم أجمعين لها سبعة أبواب كل باب منهم جزء مقسوم من المتقين في جنات وعيون ادخلوها بسلام دانا ما في صدور من غل إخوان ولا متقابلين لا يمسهم فيها نصب وهم فيها وهم منها بمغرقين نبئ عبادي أني أنا الغفور وأن عذابي والعذاب الأليم ونبئهم عن ضيف إبراهيم
إذ دخلوا عليهم فقالوا سلاما قال إنا منكم وجلون قالوا تعالوا وجلنا نبشرك بغلام عليم قال أبشرتموني على أن مسني الكبر فبما تبشرون قالوا بشرناك بلا ولا تكن من القانطين قالوا من يقنط من رحمة ربي إلا الضالون قالوا أتبكم أيها المرسلون قالوا إنما أرسلنا إلىكم مجرمين وإلا آل لوط إنا لمنجوهم أجمعين إلا امرأته قدرناها إنها لمن الغابرين فلما جاء آل لوط المرسلين قال إنكم قوم منكرون قالوا بل جئناك بما كانوا به يمترون وآتيناك بالحق وإنا لصادقون وأسر بأهلك بقطع من الليل واتبع وأدبارهم ولا يلتفت منهم أحد ممدوح حيث تؤمرون وقضينا إليه ذلك الأمر أن دابر هؤلاء موت مسلمين وجاء أهل المدينة يستبشرون قال إن هؤلاء ضيفي فلا تفضحون واتقوا الله ولا تؤذوني قالوا أولم ننهك عن العالمين قال هؤلاء بناتي كنتم فاعلين لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون وأخذتهم السيئة المجرمين وجعلنا عاليها سافلها وامطرنا عليهم حجارة من سجيل إن في ذلك لآيات للمتبسمين وإنها لبسبيل مقيم إن في ذلك لآية للمؤمنين وإن كان أصحاب الأيكة لظالمين فانتقمنا منهم وإنهم بإمام مبين ولقد كذب أصحاب الحجر المرسلين وآتيناهم آياتنا فكانوا عنها معرضين وكانوا ينحتون من الجبال بيوتا آمنوا وأخذناهم السيئة المسلمين وما أغنى عنهم ما كسبوا كانوا يكسبون أما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصبر صبح الجميل إن ربك هو الخلاق العليم ولقد آتيناك سبعا من السماء والقرآن العظيم ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا بأزواج منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك من الظلمين وقل إني أنا النذير المبين كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن يغدين وربك لنسألنهم أجمعين أما كانوا يعملون فاستمتعوا بما تؤمروا أعرض عن المشركين إنا كفيناك المستهزئين الذين يدعون مع الله إلها آخر وهم يعلمون ولقد نالوا كأنك يضيق صدرك بما يقولون وسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين بسم الله الرحمن الرحيم متى أمر الله فلا تستعجلونه سبحانه وتعالى ما ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون خالق السماوات والأرض بالحق وما تعالى ما يشركون خلق الإنسان من نطفة وإذا هو خصيم مبين والأنعام خلق لكم فيها دفء ومنافع ومنافع ولكم فيها جمال حين تريحون فيها تيسرون وتحملون أثقالهم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس إن ربكم لرؤوف رحيم والخيل والبغال والحمير لتركبوها فزينة يخلق ما لا تعلمون وعلى الله قد السبيل منها جائر ولو شاء وعلى الله قد السبيل منها جائر ولو شاء لهداكم أجمعين هو الذي أنزل من السماء ماء منه شراب منه شجر تسيمون ينبت لكم بالزرع والزيتون والنخيل والأعناب من كل الثمرات إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون وسخر لكم الليل والنهار والشمس والقمر والنجوم مسخرات من أمر في ذلك لآيات لقوم يعقلون وما ذراكم بالأرض مختلفا ألوانه إن في ذلك لآية لقوم يذكرون الذي سخر لكم البحر لتأكلوا منه لحما طريا وتستخرجوا منه حلية تلبسونها وترى الفلك مواخر منه لحما طريا وتستخرجوا منه حلية تلبسونها وترى الفلك مواخر به ولتبتغوا من فضله لعلكم تشكرون وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وأنهارا وسبلا لعلكم تهتدون وعلامات من نجم وهم يهتدون أفمن يخلق كمن لا يخلق فلا تذكرون وإن من دون نعمة الله لا تخفى فإن الله لغفور رحيم والله يعلم ما تسرون وما تعلنون والذين يدعون من دون الله لا يخلقون شيئا وهم يخلقون أموات غير أحياء ما يشركون أيانا يبعثون إلهكم إله واحد والذين لا يؤمنون بالآخرة قلوبهم منكم من كرد وهم مستكبرون لا جرم أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون إن الله لا يحب المستكبرين وإن ذاك لهم ما هذا أنزل ربهم قالوا أساطير الأولين ليحملوا أوزارهم كاملة يوم القيامة ومن أوزار الذين يضلون بغير علم الله ساء ما يديرون قد مكر الذين من قبلهم فأتى الله بنيانهم من القواعد فخر عليهم السقف من فوقهم وآتاهم الله عذاب من حيث لا يشعرون ثم يوم القيامة يخذلهم ويقول أين شركائي الذين كنتم تشاكون الله أشاكون في الذين أوتوا من الإذ اليوم مسوا على الكافر الذين توفاهم الملائكة ظالمين نفسي وألقوا السلام ما كنا نعمل بلى إن الله عليم ما كنتم تعملون وادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها ولبئس مثوى المتكبرين وقيل للذين تقوا ما أنزل ربكم قالوا
فزادوا خيرا للذين آتوا في هذه الدنيا هذه الدنيا حسنة ولدار الآخرة خير ولنعم دار المتقين جنات تجري يدخلونها تجري من تحتها الأنهار لهم فيها ما يشاءون كذلك يجزي الله المتقين الذين توفاهم الملائكة يقولون سلام عليكم ادخلوا الجنة بما كنتم هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي بأمر ربك كذلك فعل الذين من قبلهم وما ظلمهم الله ولكن كانوا أنفسهم يظلمون فأصحاب السيئات ما عملوا وعاقبوا بما كانوا به يستهزئون وقال الذين أشركوا لو شاء الله ما عبدنا من دون من شيء نحن ولا آباؤنا ولا حرمنا من دون من كذلك نفعل الذين من قبل فعل على رسول الله البلاغ من لقد بعثنا من كل أمة رسولا أن يعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت وممن يهد الله وممن يعقد عليه ضلالة فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين وإن ذلك الله هدى فإن الله لا يضل ما لم من ناظر وأقسم بالله جهد أيمان لا يبعث الله من يموت بلا بعض عليكم ولكن أكثر الناس لا يعلمون يبين لهم الذي يدركون به وليعلم الذين كفروا أنهم كانوا كافرين إنما قولنا لشيء إذا أردناه أن نقول له وله كن فيكون الذين هاجروا في سبيل الله من بعد ما ظلموا لهم بأنهم في الدنيا والآخرة ولا أجر الآخرة أكبر أو لو كانوا يعلمون الذين صبروا على ربهم تفكروا ما أرسلنا من قبل رجالا نوحي إليهم واسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما أنزل إليهم ولعلهم يتفكرون أفمن الذين مكروا السيئات أن يخسف الله منهم من الأرض أو يأتيهم العذاب من حيث لا يشعرون أو يأخذهم بتقلبهم بموجدين أو يأخذهم على تخوفهم وإن ربكم لرؤوف رحيم أولم يروا إلى ما خلق الله من شيء أو من شيء يتفيأ ظلاله على اليمين والشمال سجدا لله وهم داخلون ولله يسجد ما في السماوات وما في الأرض من دابة والملائكة وهم لا يستكبرون يخافون ربهم من فوق ما يفعلون ما يؤمرون وقالوا الله لا يتخذوا آلهة اثنين إنما هو إله واحد وإن إياه فارهبون وله ما في السماوات والأرض والدين واسبا وهو إلى الله يتقون ما بكم من نعمة من الله ثم إذا مسكم الضر إليه تجأرون ثم إذا كشف الضر عنكم إذا فريق منكم بربهم يشركون ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون ويجعلون لما لا يعلمون نصيبا مما رزقناهم تالله لا تسألون عما كنتم تفترون ويجعلون لله البنات سبحانه ولهم ما يشترون وإذا بشر آدم بالأذنى ظل وجهه مسودا وهو كظيم يتوارى من القوم من سوء ما بشر به أم ينكثه ولا هون أم يدسه في التراب لا ساء ما يقول للذين لا يؤمنون بالآخرة مثل السوء ولله المثل الأعمى ولولا في ذناك ولو يؤاخذ الله الناس بما ترك عليها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى إذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون ويجعلون لله ما يكون تجب ألسنتهم كذبا أن لهم الحسنى لا جرم أن لهم النار وأنهم مفردون والله قد أرسلنا إلى أمم من قبلهم زين لهم الشيطان بأعمالهم وليهم اليوم ولهم عذاب أليم وما أرسلنا عليك الكتاب إلا لتبين لهم الذي اختلفوا فيه وهدى ورحمة لقوم يؤمنون والله أنزل من السماء ماء فأحيا بالأرض بعد موتها إن في ذلك لآية لقوم يسمعون وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونهم من بين فرس ودم لبنا خالصا سائغا للشاربين ومن ثمرات النخل والأعناب تتخذون منه سكرا ورزقا حسنا إن في ذلك لآية لقوم يعقلون وأوحى ربك إن النخل أن تتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر مما يعرشون ثم كل من كل ثمرات فسلكي سبل ربك ذللا يخرج من بطونها شراب مخضر ألوان فيه شفاء للناس إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون والله خلقكم ثم يتوفى منكم من يرد إلى أرض العمر لكي لا يعلم ما بعد علم شيئا إن الله عليم قدير والله فضل بعضهم على بعض برزقهم فما الذين يقدرون برعاته رزقهم على ما بلغت أيمانهم فهم في سماء فبنعمته الله يجادون والله جعل لكم من أرضكم أزواجا وجعل لكم من أزواجكم بنين وخافضة ورزقكم من الطيبات والبعض يؤمنون بنعمة الله هم يكفرون ويعبدون من دون الله ما لا يملك لهم رزقا من السماوات والأرض شيئا ولا يستطيعون فلا تضربوا لله الأمثال إن الله يعلم وأنتم لا تعلمون وضرب الله مثلا عبدا مملوكا لا يقدر على شيء ممن رزقناه منا رزقا آتانا فهو ينفق منه سرا وجهرا وهل يستوون الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون وضرب الله مثلا رجلين أحدهما أبكم لا يقدر على شيء وكل ما على مولى أينما يبجي ولا يجد خيرا هل يستبيه هو ومن يأمر بالعدل وهو على صراط مستقيم ولله غيب السماوات والأرض وما أمر الصاد إلا كلمه البصر أو بل إن الله على كل شيء قدير والله أخرج من بطون أمهاتكم من هذا المجيم وجعل لكم السماء والأرض ورافقا لعلهم تشكرون ألم يروا إلى الطير مسخرات
إن الله بين بذلك آية لقوم يؤمنون والله جعل لكم من بيوتكم سكنا وجعل لكم من آمنة ويستغفرونها إذا تغرقكم يوم القيامة لم يأخذ من ثواب من أسوائها وأوبارها وأشعارها أثاث ومتان إلى حين والله جعل لكم ما خلق ظلالها وجعل لكم من جبل الجبال أغنان وجعل لكم سرابيل تقيكم البحر وسرابيل تقيكم أذان يتم نعمته عليكم لعلكم تسلمون وإن تولوا فإنما عليك البلاغ المبين يعرفون بنعمة الله ثم ينكرون وأكثرهم كافرون ويؤتون من كل أمة شهيدا ثم لا يؤذن للذين كفروا وهم لا هم يستعتبون وإذا رأى الذين ظلموا العذاب لا يخف عنهم ولا هم ينذرون وإذا رأى الذين أشركوا شركاءهم قالوا ربنا هؤلاء شركاؤنا الذين كنا ندعو من دونك فلا فألقوا إليهم القول إنكم لكاذبون وألقوا إلى الله يومئذ السلام وضل عنهم ما كانوا يفترون الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله زدناهم عذابا فوق العذاب ما كانوا يفسقون ويوم نبعث في كل أمة شهيدا عليهم من أمر وجئنا بك شهيدا على هؤلاء ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى واليتامى وينهى عن الفحشاء والمنكر ويعظكم لعلكم تذكرون وأوفوا بالعهد إن إذا عاهدتم ولا تنقضوا الإيمان بعد توكيدها وجعلكم الله عليكم في إن الله يعلم ما تفعلون ولا تكونوا كالذين قد نهوا من عقوبة أن تأخذوا أيمانكم ودخلا بينكم أن تكون أمة هي أربع من كل أمة به ويبينن لكم يوم القيامة ما كنتم به تظلمون ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن يضل من يشاء ويهدي من يشاء ولا تسألون عما كنتم تعملون ولا تتخذوا أيمانكم دخلا بينكم وتذل قدم بعد ثبوتها وتذوقوا السوء بما صدتم عن سبيل الله ولكم عذاب عظيم ولا تشتروا بعهد الله ثمنا قليلا إنما عند الله وخير لكم إن كنتم تعلمون ما عندهم ينفعكم ما عند الله باق ولنجزين الذين صبروا أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون أنا من الصالحين من ذكر أو أنثى ومؤمن وأحيينه وحياة طيبة ويجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم إنه ليس له سلطان والذين آمنوا وعلى ربهم يتفكرون إنما سلطان والذين يتبلون والذين هم به مشركون وإذا بدلنا آية مكان آية الله فالله أعلم بما ينزل قالوا إنما أنت مفتر بل أكثرهم لا يعلمون قل نزله روح القدس بربك بالحق ليثبت الذين آمنوا وهدى وبشرى للمسلمين ولقد نعلم أنهم يقولون إنما يعلمه بشر اللسان الذي يلحدون إليه آدمي وهذا لسان عربي مبين الذين لا يؤمنون بآيات الله لا يهديهم الله ولهم عذاب أليم إنما يفتر الكذب الذين لا يؤمنون بآيات الله أولئك هم الكاذبون من كفر بالله من بعد إيمانهم إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان ولكن من شرح بالكفر صدرا فعليهم غضب من الله ولهم عذاب عظيم ذلك بأنهم مستحبوا الحياة الدنيا على الآخر أن الله لا يهدي القوم الكافرين وأولئك الذين تبع الله ولا كل مثل ما أبصارهم وأولئك هم الغافلون لا جرم أنهم بالآخر هم الخاسرون ثم إن ربك للذين هاجروا من بعد ما قتلوا ثم جاهدوا وصبروا إن ربك من بعدها لغفور رحيم يوم يأتي كل نفس تجادل عن نفسها وتوفى كل نفس بما عملت وهم لا يظلمون وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة كيرثيها رزقها ورغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون ولقد جاءهم رسول منهم فكذبوا فأخذهم العذاب وهم ظالمون فكلوا مما رزقهم الله حلالا طيبا واشكروا نعمة الله إن كنتم إياه تعبدون إنما حرم عليكم الميت والدم ولحم الخنزير ما أهل لغير الله به وانذر غير باغ ولا عاد إن الله غفور رحيم ولا تقولوا لما تصفوا ألسنتكم الكذب وهذا حلال وهذا حرام ليفتروا على الله الكذب إن الله الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون متاع قليل لهم عذاب أليم والذين وعن الذين هادوا حرمنا قصصنا عليك من قبل وما ظلموا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون ثم إن ربك للذين عملوا السوء بجهالة ثم تابوا من بعد ذلك وأصلحوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا وما لم يكن مشركا شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم وآتيناه من الدنيا حسنة وإنه في الآخرة من الصالحين ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان مشركا إنما جعل السبت عن الذين اختلفوا فيه وإن ربك
ربك لا يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يظلمون ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وأعلم بالمهتدين وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم ولهم وهو خير للصابرين واصبر ما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون